الله يمسيكم بالخير جميعا. يقول البارحة النوم ما جاني ولا الليل ليل، لا جو لا ونس لا مركة ولا ميركة، ما غير أدير الفكر وحط معنا وشيل، واحلم بالامجاد قبل المد والامركة، حلمت لي حلم والواقع هو أكبر دليل، ولين خندف تسولف لابنها مدركة، قالت يجي لك عقب يارث مقام الخليل، وابن عمومه يجي فيهم قدى وبركة، منهم رسول الهدى راعي المقام الفضيل المنقذ أمها بكاملها من التهلكة، المنتسب في كنانة يلتقي مع هذيل، ولنا الشرف يوم ولنا الشرف. قالت يجي لك عقب يارث مقام الخليل، وابن عمومه يجي فيهم قدى وبركة، منهم رسول الهدى راعي المقام الفضيل المنقذ أمه بكاملها من التهلكة، المنتسب في كنانة يلتقي مع هذيل، ولنا الشرف يوم نسلك كلنا مسلكه يا هذيل، روس العرب واهل البيان الاصيل، الفخر بالدين والدولة وبالمملكه، والفخر بانسابنا وحسابنا من قبيل اللي لسانه تجهمنا نصك حنكه، والفخر بامجادنا اللي فاقت المستحيل غصبا عن اهل الريا والكذب والفبركه، ما ثور اعصاب حاشد غير سطوة بكيل، ومزايدات السعة طيرا بدون اشبكه، لو انها بالمواجهه والحسام الصقيل، يا عنك ما منهم اللي يدخل المعركة، لكن حرب الوكالة ماشي عنها سبيل، الا ان تكتك يريحنا من التكتكه، بالذات بعض البثوث اللي بلي حصيل ما عاد تعرف توجهها من الشربكه، هذا وانا ما يجيني من غير القليل، حتى اني اجهل مشاهيرها ومن يملكه، ما كل من يدعي نبل المقاصد نبيل، والبحر لولا الطحالب ما يعيش اسمك، نصيحتي يا هذيل وكل منه زميل، خلوا بعير الحراج يموت في مبركة، تصويبكم له يروبع به ويفرس صميل، ثم علموني لي واحد قدر يمسكه، جعله في ذا المنبر اللي معتدل ما يميل، ما هو بالاسم المشاعل كل من يعلكه، منهم جم الربوعه مثل منبر هذيل، ومؤسسة ماخذا بالراي ومدركه، منبر ثقافة وادب ميراث جيلا لجيل، واللي يدافع عن الموروث ما نتركه، منبر ثقافة وادب ميراث جيلا لجيل، واللي يدافع عن الموروث ما نتركه، كم وثق المستشار الكل ما هو جميل، فيصل وله بصمة المبدع بكل حركة، منصف وراعي حمية، منصف وراعي حمية شهم والله وكيل، ما قلت غير الذي شفته وش ندركه، والشعر في مستحقينه يجي قوة مقيل، وإن جامل القارحي ما جاب مستهلكه. وسلامة. صح لسانك.